مش يمكن كل اللي بيحصل ان انا نايم وانا نوم تقيل؟ مش يمكن كل اللي بيحصل ما يكونش ده حلم كابوس وطويل؟ مش يمكن اصحى شوية كمان واجهز شنطة مدرستي؟ مش يمكن اصحى الاقي زمان واشوف انا اسمي على كراستي، واقوم انا بدري مظبوط في ميعادي، او حتى ارجع من تاني اعدادي؟ ده اكيد ده كابوس ودمه تقيل، مش ممكن جد، ده شيء مش عادي.